وثم شكون اكل متقي بالفيسبوك ويبدا يكتب مع الخدامة، ولكن هذا الاضراب يجيب يقول له يا قيس سعيد ايجب جاه ربي يهزهم المجرمة هذوما راهم ضدك. هالقواده من النوع هذايا لا نراهين عند رئيس جمهورية ولا عند سلطة ولا عند حزب ولا عند اي كان. احنا رهينة قواعدنا وثقه هياكلنا وثقه مؤسساتنا أن تتخذ قراراتها بصفة ديمقراطية.